أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. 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 عين की आवाज साफ करिए. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. लास्ट में आ निकालिए. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. रा को मोटा करिए, पूरी करिए और हाँ निकालिए. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. का नाम है इया में आवाज नाक में नहीं जाएगी, एकदम साफ करिए, क्लियर. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. और तो अच्छे से निकालो. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا
हमजा की आवाज फिर आइन की आवाज, दोनों की आवाज साफ होनी चाहिए। صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا غير المغضوب عليهم ولا آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم.